كأس إفريقيا اللي غتنظم في المغرب كاينين 5 ديال المنتخبات كنرشحهم ومرشحين بقوة باش يربحوا اللقب. في المرتبة الخامسة عندنا منتخب ساحل العاج أو كوت ديفوار. هذا المنتخب هذا هو اللي ربح اللقب في آخر نسخة رغم أن الفرص ديالهم باش يربحوا الكأس كتبقى فرص أقل من المنتخبات اللي غنهضروا عليهم من بعد، ولكن راه كيبقى حامل اللقب وعنده فرصة باش أنه يمشي لأدوار متقدمة ويربح الكأس. رقم 4 منتخب نيجيريا. على الرغم من أن هذا المنتخب دابا راه منتخب جريح حيت ما تأهلوش كأس العالم، كيبقى عنده هجوم من أقوى هجومات البطولة ديال كأس إفريقيا، وعام 2023 راهم وصلوا للفينال. زيد على أنه عندهم لاعبين مهاريين بزاف بحال مثلا فيكتور أوسيمين. المرتبة الثالثة وثالث منتخب مرشح باش يربح كأس إفريقيا هو الجزائر. الجزائر راه منتخب وفريق قوي واخا النتائج الأخيرة ديالو متذبذبة، وكيملك خدمات عالية بحال رياض محراز، محمد عمورة وزيد. وكاع التوقعات تقريبا كتوضع المنتخب الجزائري ضمن الأقوى وأقوى منتخبات مرشحة باش تربح كأس إفريقيا. في المرتبة الثانية المنتخب السنغالي. السنغال الخوت غول افريقيا، منتخب عنده قوه متوازنه دفاعيا وهجوميا، وهما ابطال 2021 وعندهم خبره كبيره في الادوار النهائيه، وكيمتلكوا لاعبين كبار في خط الهجوم والدفاع. ثم المنتخب رقم واحد والاكثر ترشيحا باش انه يربح هذه الكاس ديال افريقيا هو منتخب مصر. المنتخب المصري راه هو اللي عنده الرقم القياسي في الالقاب الافريقيه، عنده 7 ديال الالقاب، وكيعول بزاف على لاعب محمد صلاح ملك الدوري الانجليزي كما كيلقبوه هما، وعندهم لعابه اخرين مهاريين. وزيد على ان المنتخب المصري اكثر منتخب في افريقيا كيعرف يلعب هذه المنافسه هذه وكيعرف يتاهل. اذا هادو هما اكثر 5 ديال المنتخبات مرشحين باش يربحوا كاس افريقيا المغرب 2025. وكاين فيكم دابا اللي كيتسائل علاش ما تكررش المغرب ماشي مرشح باش يديه، المغرب غير يربح كاس افريقيا لذلك ما كاينش في هذه القائمه اصلا. المغرب راه كيلعب على الارض ديالو وسط الجمهور ديالو، عنده افضل تشكيله وعنده افضل مدرب تقريبا وعنده افضل رئيس جامعه في العالم، وبالتالي المغرب ماشي مرشح، المغرب راه غير يربح الكاس.